مقاب من العبادي يعلنها ويقول مهمة الوفد العراقي في واشنطن صعبة بسبب إيران. والسوداني يكشف المبالغ التي يدفعها العراق إلى إيران سنويا. وتيار الحكمة يكشف عن تسليم قانون الانتخابات الجديد لرئيس مجلس النواب. السلام عليكم، تحية طيبة إلى جميع المتابعين. لنبدأ على بركة الله أخبارنا لهذا اليوم. ومركز التفكير السياسي إحسان الشمري أن التجديد الأمريكي تجاه إيران سوف يصعب مهمة الوفد العراقي في واشنطن. وقال الشمري في تغريدة له أن مع تصاعد رأي المتشددين اتجاه إيران في واشنطن بعدم منح العراق أي مرونة ودخول ذلك ضمن دائرة الصراع بين الجمهوريين والديمقراطيين، وأضاف ستكون مهمة وفدنا للبنك الفيدرالي صعبة من جانبها السياسي. وكشف رئيس الوزراء محمد إشاع السوداني حجم المبالغ المدفوعة لإيران سنويا مقابل غاز الكهرباء. وذكر السوداني في مقابلة صحفية إلى غاية يوم أمس بلغت جبايات 600 مليار دينار، نحو 400 مليون دولار فقط في السنة. وأجاب رئيس الوزراء على السؤال كم يجب أن تكون تلك المبالغ قائلا يفترض أن تكون بالمليارات، ونحن نصرف فقط على الغاز الذي نستورده من إيران بحدود 7 مليار دولار في السنة، ونشتري الكهرباء من المستثمرين بحدود 2.5 مليار دولار. وأضاف إلى أن المشتقات النفطية ورواتب وتكلفة باهظة وجبايات قليلة. وأضاف في 2003 كانت إنتاج الكهرباء لا يتجاوز 3800 ميجاوات، والآن نحو تجاوزنا 21,000 ميجاوات، وهناك توسع في النمو والاحتياجات. وكان البيت لا يملك سوى مروحة، والآن البيت كله مكيفات ومختلف الأجهزة، ولدينا إشكالات كثيرة كما ذكرت فساد وسوء إدارة وتخطيط. وتابع في نهاية 2013 أنهينا من قضية الكهرباء، لكننا دخلنا في محاربة داعش فرجعنا إلى الوراء، ومرت أزمات إدارية ومرت سوء تخطيط وإدارة. وأيضا هناك قضية لافتة للنظر في هذا القطاع، وهي أن جباية الكهرباء في العراق كله لا يتجاوز 10% أو أقل. وكشف القيادي في تيار الحكمة فهد الجبوري عن تسليم قانون الانتخابات إلى رئيس مجلس النواب. وقال الجبوري في تدوين له أن قانون الانتخابات سلم إلى مجلس النواب وبدوره حول إلى الدائرة القانونية، واعتقد سوف يدرج على جدول مجلس النواب بعد الجلسة السابقة وستشهد قراءة أولى. وأضاف سيكون نظام سانت ليغو حاضرا بين 1/7 و1/9، والمحافظة دائرة واحدة ولا اعتراض عليها من الفضاء الوطني والقوى السياسية. وإلى هنا ينتهي خبرنا إلى هذا اليوم. أشكر كل شخص تابعني إلى هذه اللحظة. دمتم في أمان الله وحفظه.